وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي
إني تبت إليك وإني من المسلمين وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين